تكتيك اليوم بعنوان المولدي البناي، لأنه تصريحات كلها مباراة باش نبنيو عليها وباش نبنيو على الربع ساعة الأخرانية. بجاه ربي لغة البني راني فديت منها، ولغة المرمى اللي فديت منها. بابا الله يرحمه نهار كله هو يبني. Le Club Africain جمعيتي اللي نحبها نهار كله وهي تبني. تونس من نهار اللي حلت عينيا وهي تبني في المستقبل. وانتوما كل وين نخسروا ماتش ولا نعملوا ماتش خايب نبنيو عليه ونتعلموا. خويا زينة من البني، هي زينة من المرمى. خويا يا سي سامي، راك انت مدرب المنتخب التونسي، ومن حقنا باش نقولوا راينا، ومن حقنا باش نقولوا كلمة مع الناس الكل. عملت دوره وعقلك كالعادة، شفت شوية les plateaux يقولوا، سمع التحليل نتاع جون بي ميكيل، سمع كريم حقي، حاتم الطرابلسي، شوية اش قالوا في عند معز بن غربية في تونسنا، عند سي نوفل الورتاني في تلفزه تي في، شفت عند سي عادل البوهلال في الحوار التونسي. عملت دوره وعقلك، شفت الاراء كلها، وما حبيتش نعمل فيديو tout de suite على السخانه وانا منرفز، قلت خلي الامر يستراح. التصريح اللي عملته مع نافع بن عاشور في البين سبور بعد الماتش، كنت نستنى فيك باش تقول لي انا غلطت وعملت اختيار غلط، و la preuve كي غيرنا في التكتيك نتاعنا مشات النتيجة ونتحمل مسؤوليتي غلطه. انت قاعد تدافع على رايك وعلى قناعاتك اللي انت ما غلطتش واللي انت هذاك هو الخيار الصحيح. و la preuve ان وجهك اصفر ملخلخ، حالتك حليله على البنك، و tu as transmis الخوف نتاعك للجوارات، خليتهم الكل مكبلين. La preuve اليوم اسوء مباراة عملها علي العابدي من نهار اللي عرفته يكور، وعلى ما خرجتوش ما نعرفش، à part penalty ما عمل حتى شيء، out of service. لانه ال dispositif اللي خدمت به انت ولا هالخطه اللي عملتها، الخلطة هذه حضبه وجول، ما مشتهم الاولاد. En plus ذهنيا ما همش متحضرين، يظهروا لي الكلهم مكبلين بدون استثناء. شوية الصخيري في الاول، ومن بعد حتى الطالبي اليوم ثلاثة بونتوات منه هو ال gardien de but. خويا راهو المساحة نتاع 5.5 هذيك 5 متر 5 هذيك نتاعك انت، les balles aériennes il faut les intercepter. Les deux buts اللي دخلوا لك وانت واقف على الخط. La preuve كي طلعت فما كرة عالية مشيت عملت لها interception تنحات. شوف البلبولي اقصر منك وكيفاش كان ينحيهم الكرة العاليين. شوف النايلي، شوف شكري الواعر، شوف بكر زيتوني، شوف بورشاده، شوف القصراوي، شوف les gardiens تعداو قبلك الكل في l'équipe nationale، راهو الكرة هذوك ينحيهم. وسي سامي خويا راهو ماهيش بالوراثه هي، l'arrière gauche عند سي العابدي وال gardien عند شو اسمه عند دحمان، اذا مش في forme ولا مش في نهار ويهبط بن سعيد، يهبط الفرحاتي، يهبط بن حسن. L'arrière gauche عندك معلول، عندك مرتضى بن وناس، مش حكرا عليه سي العابدي، OK نحبوه ويلعب بقلبه وبرب وكل شيء، ما اذا كان مش في forme مش في forme. Connecté خويا ولا تونكتي ولا طلع connecté برشا الوليد، مرقد ومخمر وعندك على البنك يلعب في سلتيك. خويا راهو شنو هي الخيارات؟ معناها على أنا اساس معناها ماخذها انت. سي نادر الغندري هزه باش يقوي في الانستغرام تاعو وفي les stories، ما قلت محتاج joueur طويل انت يا خويا، هاك تلعب ضد جوارات طويل انت اللي وخايف منهم وقلت طويل ويلعبوا بلي ما خدينا حتى balle aérienne معاهم. راهو هي خويا هزوا معاك ال gradin، كل ما استحقيناه لقيناه. لعب ضد فرنسا في ال Coupe du monde و il était excellent. استعملوا منتصر الوحيشي ضد كرواتيا في ظهر لي في ال tournoi اللي تلعبت في مصر كان excellent. يلعب في البطولة الروسية اللي يلعب فيها المستوري، يلعب في ال haut niveau. علاش جايبه مال انت؟ باش تخليه يتفرج في ال gradin وتخلي تدخل في l'axe يان فاليري. يا سي سامي مو انت قلت نبنيو عليها، هاو باش نعطيوك فرصة قدام تنزانيا، ان شاء الله تكون خياراتك صحيحه. وبالله راهي البلايص لمن يستحق، الليستة قلنا لمن يستحق، وحتى اللي باش يلعبوا لمن يستحق. وليد كيما سيباستيان تونكتي لازم يكون titulaire، واحد كيما اسماعيل الغربي لازم ياخذ اكثر temps de jeu، خاطر عنده في ساقيه خير من برشا جوارات يلعبوا في les postes هذوك. العاشوري اليوم ما ظهرش خويا، يتك على جنب يهبط في بلاصته واحد اخر. سعد ما مشاش مليح، نعاودوا نعطيه فرصة اخرى. وعندك جوارات اخرين اليوم، المستوري زاد OK il a joué le rôle défensif، اي مو استعمل زاد شوية الجزيري واستعمل شوية الاخرين، ولا لازم باش تزين بهم. عطاوك 28 joueurs مستعمل منهم كان 13 ولا 14. باهي خويا، هانا باش نستناو الماتش الاخرين، وكالعادة ما نعملوش deux matchs ورا بعضهم باهين، لازم نمرضوا، لازم يركب لنا السكر ولازم يطلع لنا ال tension من وراء الاختيارات نتاع المدربين نتاعنا. رانا ماناش ضد المدرب التونسي، بالعكس نفرحوا ونتشرفوا ونبداو هازين روسنا الفوق كي يبدا عندنا مدرب تونسي ناجح. اما خويا التفلسيف الزايد راهو مش باهي، واللي يخاف ما يهبطش يكور. انا متاكد اللي سامي الطرابلسي ما عينوش يخسر، وما ثماش حتى entraîneur يحب يخسر، اما اللي يخاف برشا ياكلها، كما قال خويا وزميلي وصاحبي بديع بن جمعه، اللي خاف من الجن يطلع له. رد بالك من الجن سي سامي.